كانت أشهر ممثلة في الصين، حتى شاء القدر أن يقع في حبها جاكي شان، الشاب الفقير الذي لم يكن قد دخل عالم الشهرة بعد. شهرتها كانت أهم أسباب شهرته، وضحت بمجدها ومستقبلها من أجله. قصتها من أهم أسرار جاكي شان، فماذا فعل بها بعد أن اشتهر؟ وهل حقا تعد وصمة عار في تاريخه؟ ولماذا حرم جاكي شان ابنها من الميراث؟ جوان لي، سر جاكي شان الأكبر. ولدت جوان لي فينغ جياو في يونيو عام 1953 بمقاطعة تايبي التايوانية، وتنحدر من عائلة مؤلفة من 7 أفراد. عاشت طفولتها وشبابها في تايبي، لكنها لم تكمل تعليمها بسبب عجز والديها عن دفع نفقات دراستها. وبعد تركها للدراسة عملت على مساعدة والديها ماديا بأي طريقة ممكنة، فدخلت عالم السينما، وكان أول عمل فني لها عام 1972. واستمرت في عالم الفن حتى بلغت حصيلة أفلامها أكثر من 60 فيلما، استندت معظمها لروايات رومانسية كتبها روائي تايواني مشهور يدعى تشيونغ ياو. لتكتسب الفنانة الشابة شهرة واسعة في تايوان، وتصبح ضمن ممثلي الصف الأول في البلاد، إذ لاقت أفلامها شهرة واسعة. العشق الممنوع مع الأسطورة. التقت جوان النجمة المشهورة بالممثل الواعد آنذاك جاكي شان، حيث كانت هي نجمة سينمائية بكل معنى الكلمة، بينما كان هو شاب فقير وممثل واعد، وما يزال يخطو خطواته الأولى في المجال. جمعت بين الاثنين علاقة حب كبيرة، إذ أعجبت جوان بالشاب من النظرة الأولى، وبدأ الاثنان علاقة غرامية أغضبت والد جوان وأسرتها، فقرر الابتعاد، لكن حصل ما لم يكن بالحسبان، إذ تفاجأت جوان بأنها حامل، ليزداد غضب الأب، ما أجبر جاكي شان على الزواج منها، لكنه ضمنيا لم يكن يرغب بذلك الزواج. وولد طفلهما بعد يوم واحد من الزفاف الذي أقيم في قاعة صغيرة في أمريكا بمقهى في لوس أنجلوس تحديدا. وقد صرح جاكي شان عن ذلك في أحد لقاءاته قائلا: لقد كان لدي الكثير من الصديقات، لكنهم أجبروني على الزواج من شان. وفي تصريحه إشارة واضحة إلى أنه لم يكن يرغب في ذلك الزواج، بل كان مجبرا عليه. لكن ومن ناحية أخرى، فإن زواج الممثل الواعد من نجمة مشهورة يعتبر خطوة مهمة في حياته المهنية، إذ كان لذلك دور في دفع شهرته للأمام. هي تراجعت وهو تقدم. لم يكن ذلك الزواج سعيدا أبدا، على الأقل بالنسبة لجوان التي تخلت عن فنها واعتزلت التمثيل والسينما، وضحت بكل شيء لتتفرغ لبيتها وطفلها وزوجها، بينما تابع جاكي شان حياته ونجاحه غير مكترث بزوجته أو طفله. وبالفعل حقق نجاحا كبيرا، وبات أسطورة في أفلام الأكشن، بل بات في تلك الفترة من أشهر نجوم العالم. ورغم أن ثروته وصلت إلى أكثر من 400 مليون دولار، إلا أنه كان يرسل مبالغ قليلة فقط لزوجته وطفله. واستمر زواجهما رغم الفضائح الكثيرة التي شابت. كان أكثرها غرابة أن شان لم يكن يثق بزوجته، ويعتقد دائما أنها تطمع بثروته، ووصل به الحال إلى أن خانها علنا مع امرأة أخرى هي ملكة الجمال الآسيوية إيلين نيغي لي، وبات يرافقها بالعلن، وضج العالم بعلاقتهما غير مكترث بمشاعر زوجته، حتى أنه أنجب منها عام 1999 ابنة غير شرعية تدعى إيتانيك تشوكلام. ولم يعرب يوما عن أسفه للخطأ الذي ارتكبه بحق زوجته التي تخلت عن كل شيء من أجله ومن أجل طفلهما، بل على العكس برر أفعاله تلك بأنه مجرد رجل، وأن زواجه من جوان كان فقط من أجل الطفل الذي حملت به، وأنه لم يكن يبادلها الحب آنذاك.
لكنه بعد فترة شعر بالذنب تجاهها وطلب السماح منها، وكان ردها مفاجئا، إذ سامحت جوان زوجها على كل ما فعله بها، وطلبت منه طلبا كان الأغرب على الإطلاق، إذ أخذت منه وعدا بعدم التخلي عن المرأة الأخرى التي في حياته أو طفلتها، ما جعل جاكي شان يشعر بالذنب والقهر تجاه المرأة التي ظلمها طوال فترة زواجهما. الولد يدفع الثمن. جايسي شان، الابن الشرعي الوحيد لجاكي شان، دفع ثمن تفكك الأسرة التي عاشها الزوجان، إذ لم يكمل تعليمه، لكن شهرة والديه ساعدته في دخول عالم السينما الصينية، فعمل ممثلا ومغنيا. ولم تكن علاقته بوالده جيدة، بل شابها الكثير من التوتر، فهو لم ينفذ رغبة والده في إكمال تعليمه، لأنه أحب أن يعيش حياة أولاد المشاهير وأن يركب السيارات الفارهة ويسهر في النوادي. ورغم أن والده أرسله لفرجينيا ليكمل دراسته، إلا أنه ترك تعليمه وتخلى عن الجنسية الأمريكية وعاد إلى الصين، حيث دخل عالم الشهرة مستفيدا من شهرة والده، إذ كان مولعا بالغناء والعزف على الجيتار، لكنه حتى في التمثيل لم يحقق أي نجاح يذكر، وحامت حوله شبهات أخلاقية وقانونية كثيرة، إذ قبض عليه عام 2014 بتهمة حيازة المخدرات والترويج لها، وسجن لمدة 6 أشهر. عام 2021، وفي خطوة شبهها الجميع بقرار أنجلينا جولي، قرر جاكي شان حرمان ابنه الوحيد من ميراثه، حيث يذكر موقع هندوستان تايمز الأمريكي أن جاكي شان أعلن رغبته التبرع بكافة ثروته والبالغة 350 مليون دولار للجمعيات الخيرية بعد وفاته، مبررا ذلك بأن ابنه يجب أن يعتمد على نفسه كي لا يبدد الثروة، وأنه نادم على إهماله وعدم إلحاقه له بالجيش، لأن الخدمة العسكرية كانت ستبني شخصيته بشكل أفضل، معترفا بأنه فشل في تربية ابنه الوحيد. منذ أن سامحت جوان زوجها وشعر بالذنب تجاهها، عاد للحياة مع أسرته، وبات لا يفارق زوجته أبدا، ويصطحبها معه في لقاءاته والحفلات أو المؤتمرات المهمة التي يحضرها، ربما كي يكفر عن ذنبه بحقها وحق ابنها. لكن إن كان حب جوان لجاكي شان جعلها تغفر له وتمحو سنوات الإهمال، فهل يستطيع الاعتذار محو أثر تصرفات جاكي شان من حياة ابنهما الوحيد؟ ما رأيكم؟